حسبنا واحد زوج ثلاثة. واحد اثنين ثلاثة، OK، تبعني برك واش نقول لك. كيما درنا هو شغل وبعد démarrer. لا لا، هكذا، هات لي تشو منا، اروح منا، هات لي حافظ. اروح باش يعرف بلي انا démarrer ت. ها الخط، هاو treillis، هاو treillis واحد، ها treillis هذا مليح، هاي. OK، مبارك، روح تشوف الكاميرا برك، ال réglage ماشي مريقليه. روح شوف شو الكاميرا ماشي مريقليه، شو واش ناقص فيها هنايا بلا خويا. هكا تيكوفي. اي بصح تريكوردي، بصح ماشي ال réglage ماشي مريقليه على ال qualité d'image. احسن. جيبي خويا. مضبه شوية. منش هاي دابا مزيانه شتي. ايوا c'est bon، صحيح. شدها. هاي خلي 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 ندبر راسي. هيا روح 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 روح، اعدل روحك اعدل روحك اعدل روحك اعدل روحك في ال treillis. انا تعادل وش اسمع، تبعوني كي نقول لكم ما كان والو ما كان والو. OK، ثلاثة. واحد اثنين ثلاثة، كي نقول لك ثلاثة تسمعني، ثلاثة démarre. OK، هيا la position هي واحد، la position هي واحد. OK، اثنين، بالعقل بالعقل خويا العزيز، بالعقل بالعقل خويا العزيز. ما ديرناش هكذاك. روح عادل ال treillis تاعك، عادل ال treillis تاعك، عادل ال treillis تاعك. واحد اثنين feu démarre. صحيت يا مبارك، صحيت. واش عبد المجيد هذه عداك ولا ما عداكش عبد المجيد؟ وهادي ها؟ عجبك؟ قلت لك c'est bon، راك مستعرف؟ صحيتو les jeunes، مستعرف؟ مستعرف. خلاص نستعرف بك، راك يعني شاركت في المقابلة، يعطيك الصحة، يعني un grand joueur ياماها تاعنا تاع باب الواد. نقول لك واحد الهضرة، نقول لك ياماها عندي. واش سماك الله؟ عبد الرحيم. واش النقمة؟ النقمة رحنا. ارواح ارواح عبد الرحيم، ارواح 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 ارواح. دوك باش نهزوك من هنا direct نبعثوك l'avion دزاير دزاير direct باب الواد، تروح انت direct، ما بقاتلكش قاعدة هنا درك، هذا ça y est ça y est. طاب جنانك يا الشيخ عبد الرحيم، انا الله يعطيه الصحة. وشو هو انما عداك، قلت لك ها، قلت لك يعديك ومليح لك القرمه، انت ما تامنش، قلت لك انا نعرف. حس بجنبي ما كاينش la résistance، كاين والو، ما كاينش résistance، والله ما كاينش حاجة. ما كان معاود انا والو دركا ça y est، ما كان معاود، صورني شوية. ما كان انت هذا انا معاه عداني غير بطريف، انت عدى عليك ريح ريح يا والله عدى عليك خلاك. عندي مارو طريني عباك شحال 5 سنين دابا صافي صافي، دابا ما كاينش داك les organisations درك. والله غير عندي شحال الهضرة نقولها قبل ما نقولش دابا. عمرك انت 30 سنة انا 46. هيا بينا جماعة. خلاص مليحة، المهم مشاركة très bien. فايتو ب 16 سنة وديال la conférence معايا. قعدت. كيفاش الحال عندكم اليوم؟ حبيت نسقسيك واسمك. روح رياضية، روح روح رياضية. صورني شوية. لا très bien، يعطيكم الصحة، très bien مبارك.